السلام عليكم البنات ومرحبا بكم. هنا البنات كما شفتوا راني نقيت الثوم تاعي ونحتاج معاها نص فنجان تاع زيت، ودركا راح نرحيها. كما راكم تشوفوا البنات ما ترحيوهاش كي العصيده، رحيوها كيما هك. نتمنى انه الصورة تكون واضحة. المهم رحيوها حبيبات، نضيف لها نص فنجان تاع زيت. مالفه عادة كيما ندير كيلو تاع ثوم ندير معاه نص كاس تاع الزيت، بصح لهنا عندي غير طل تاع الثوم راح ندير فيها غير نص فنجان تاع زيت. نكمل نرحيها. هنا البنات كيما رحيتها ما ترحيوهاش كيما la purée كيما قلت لكم، خاطر ماكش من بعد كيما تخبيوها راح تطلق الماء نتاعها وتتاكسد ويتغير لونها. بصح بالطريقة هذه لونها ماهوش راح يتغير، راح تحافظوا عليها لاطول مده لتحت في الفريجيدار ماهوش في ال congélateur. نحطها في البلاره هذه. هنا البنات بعد ما كملت حطيتها في هاد الباطه اللي عندي، راح نصب عليها شوية تاع زيت من الفوق باش تبقى محافظة على لونها وعلى ريحتها ثاني. كيما هكا البنات تستحفظوا بها في الفريجيدار تحت، ما كان لاه تحطوها في ال congélateur. نتمنى انه التدبيره تاع اليوم تكون نالت اعجابكم وديروها، خاطر ماكش راهي بزاف مليحة خير من congelé.